ب 2022 في بنت بجورجيا صار معها حادثه لانه راحت عند كايروبراكتور، كانت عم توجعها رقبتها فراحت لعنده وطق لها رقبتها، وهذا الشيء ادى انه تصير بارالايزد. في كثير عالم بتحب تروح لعند كايروبراكتور ليطق لها رقبتها لانه هذا الشيء بيريحهم، بس الشعور بالراحه هيدا ابدا ما بيعني انه انتم عم تستفيدوا. في كثير دراسات فرجت انه طقطقه الرقبه ما لها كثير منافع للمدى البعيد، وحتى بحالات معينه فيها تكون خطره. فاللي بنصحكم فيه اذا كانت عم توجعكم هيدي المنطقه انه تعملوا شويه حركات ستريتشنج، هيك بتكونوا عم تحركوها وعم ترخوها، وبذات الوقت فيكم كمان تعملوا حركات تقويه لهيدي المنطقه، هيك بتكونوا عم تضمنوا صحة رقبتكم على المدى البعيد. وإذا أنت شخص صار لك زمان عم تعاني من أوجاع بالرقبة وما عم تعرف شو تعمل، حط لي بالكومنت هيدي الإيموجي وأنا بتواصل معك.